بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مسمر تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدير تعاليت يا غفير أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شارع تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا باقر تعاليت يا وارث أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شفيع تعاليت يا رفيق
أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حفيظ تعاليت يا مليك أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفار تعاليت يا غفار أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جواد تعاليت يا مغاث أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صابر تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رفيق تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فنان تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قادر تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غالب تعاليت يا واكب أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا دائم تعاليت يا ظاهر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غاصب تعاليت يا غاصب أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجيب
سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا خالق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا سمد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غالي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضارب تعاليت يا ضارب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غليل تعاليت يا خليل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكيم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا موتي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ثاب تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غادر تعاليت يا فاضل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب
سبحانك يا رب تعاليت يا رب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا ماجد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفور تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واصل تعاليت يا مبصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا غتوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فر تعاليت يا غيث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا مغيث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا غد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا بدود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نسير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محسن تعاليت يا منشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله
أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.